Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ So اليوم راح اعلمكم شلون تسوون Roblox سودة، وراح اعلمكم شلون تسووها عربية للناس اللي ما يعرفون. اول شي راح تروحون على المزيد اللي هي هاي، وبعدين تروحون على الاعدادات هاي. هسه انا راح اعلمكم شلون تسووها السودة باللون الاسود. تروحون على اخر شي، تفضيلات الجهاز. طبعا هنا تقدرون تخلوها باكثر من لون، باعوا، بس لازم اشتراك Plus. هسه انا داخلي باع، بس اروح الصفحة الرئيسية قبل تروح، فلازم تسوون اشتراك Plus. هسه شلون تسويها سودة؟ من هذا الشي تضغطون عليه، اكو فاتح وداكن ونظام. الفاتح والنظام نفس الشي، ابيض. انا مختارة الداكن. هسه الفاتح ابيض، وانا صراحة احب الداكن، فطبعا راح الداكن. جوا اكو شفافية، المدري شنو المدري شنو، اكو حجم النص واللمس وتقليل الحركة. So هسه guys راح اعلمكم شلون تسوون Roblox عربية. Okay، هم تدوسون على المزيد، تروحون على الاعدادات، وتروحون على اول وحدة، معلومات الحساب، وبعدين راح تنزلون شوية، بعدين تطلع لكم هذا الشي، مو هاي مال اولاد وبنات، هو جوا، تضغطون عليه. تقدر تخلوها باكثر من لغة، تقدرون، فانتوا بس تنزلون شوية وراح تلقون اللغة العربية، تحطوها. وأنا مسويتها، وبعد Roblox عندي كلها عربية. شايفين؟ هسه اسم المابات عربية وهاي، وبس، bye.